السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وأمراض معدية. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة موضوعنا عن تحاليل الإيدز. تحاليل الإيدز دي تعتبر مهمة جدا جدا. ليه؟ لأن الميكروب نفسه أو الفيروس اللي هو بتاع مرض نقص المناعة المكتسبة ده لما بيدخل جسم الإنسان بيؤدي إلى أعراض شبيهة بالأنفلونزا، وبالتالي بيبقى صعب تشخيصه في البداية، وبعد كده بتختفي هذه الأعراض وتقعد سنوات لا توجد أي أعراض. يعني الفيروس بيبتدي يدخل في مرحلة الكمون والخمول، لكنه في الواقع هو مش خامل. هو في الواقع نشط، وبيحاول بقدر الإمكان يأثر على الجسم عن طريق ان هو بيصيب الجهاز المناعي بتاع الجسم. وبعد كده بتظهر المضاعفات اللي احنا بنسميها الايدز دي بعد حوالي 10 سنوات او اكتر. يعني اذا مهم جدا جدا ان احنا نكتشف هذا المرض في البدايات. وبالتالي اذا تعرض شخص لهذا الفيروس عن طريق علاقة جنسية غير آمنة، لازم عليه ان هو بعد فترة ان هو يعمل تحليل الايدز عشان يكتشف اذا كان اصيب بهذا المرض ولا لا. طيب، ايه هي التحاليل اللي المفروض نعملها؟ مهم جدا ان احنا نعرف ان تحليل الكومبو او الجيل الرابع هو ده اللي احنا بنعتمد عليه في التشخيص، وده بيكتشف المرض بعد اليوم ال 12. وبعد الاسبوع السادس لو انت طلعت سلبي يبقى ده تحليل نهائي وقطعي، انت ما عندكش فيروس نقص المناعة المكتسبة، انت ما عندكش HIV. طيب، في بعض المعامل بتعمل اختبار الجيل الثالث اللي هو بيعتمد على الأجسام المضادة. ده بيكتشف المرض، ولكن علشان نثبت ان هذا الشخص خالي من فيروس ال HIV لازم ننتظر 10 أسابيع عشان نعمله. بعد 10 أسابيع هذا التحليل اللي هو من الجيل الثالث اللي بيعتمد على الأجسام المضادة ده بينفي وجود ال HIV. إذا الجيل الرابع أو الكومبو ده بينفي بعد 6 أسابيع. أما الجيل الثالث اللي هو بيعتمد على الأجسام المضادة بينفي وجود الفيروس بعد 10 أسابيع. طيب، في نوع تاني من التحاليل مكلف شوية اسمه البي سي ار، وده بيعتمد على ان احنا بناخد يعني بنعتمد ان احنا بنكتشف اجزاء من الفيروس نفسه او البروتين المكون للفيروس نفسه. ده اساسا بيكتشف المرض بعد التاسع يوم، يعني على اليوم العاشر اذا كان هذا الشخص سلبي اذا انت قطعيا سلبي. طيب، اذا احنا عندنا 3 تحاليل. ال3 تحاليل دول بنعتبرهم اساسيين في تشخيص الفيروس. التشخيص بيعتمد على الاجسام المضادة اللي هو الجيل الثالث، وده بنعتبره قطعي بعد 10 اسابيع. الجيل الرابع اللي هو الكومبو، وده بيعتمد على الأجسام المضادة وبيعتمد على البروتين اللي هو الجي بي 24، اللي هو أساسا البي 24 ده جزء من أجزاء الفيروس نفسه مع أيضا الأجسام المضادة. وبالتالي ده التحليل ده اللي احنا بنسميه الكومبو،
وده الجيل الرابع. ده بعد 6 أسابيع لو انت طلعت سلبي ده قطعي نهائي، خلاص انت سلبي. طيب بالنسبة للناس اللي هي طلعت إيجابي، دول بنعمل لهم تحاليل أخرى على أساس نطمن على هل المريض ده حصل له مضاعفات، أو هل المريض ده أساسا كمية الفيروسات اللي موجودة في جسمه قد إيه. وفي نفس الوقت عايزين نعرف الجهاز المناعي بتاعه مدى إصابته. ده بنعمل له صورة دم، وبنعمل له اختبار CD4 الكمي والنوعي. الCD4 دول اللي هي اساسا الخلايا الذكية بتاعة الجهاز المناعي بتاعه. وايضا بنعمل اختبار الBCR اللي هو اختبار بنعرف منه عدد الفيروسات الموجودة في المليمتر المكعب في الدم. دي بتديني بيانات قد ايه الفيروس عدده قد ايه، وقد ايه CD4 الخلايا بتاعتها اخبارها ايه. المفروض ان هي بتبقى حوالي 1500، لكن لو لقيناها اقل من 500 ده معناها ان المناعة بتاعت هذا الشخص ضعيفة جدا. طبعا في كل الاحوال احنا لما بنلاقي ان هذا الشخص مصاب بفيروس ال HIV لازم نبتدي العلاج فورا. طبعا احنا بنشوف حالات متخوفة من العلاج. بنطمن هذه الحالات وبنقول لها ما تقلقش خالص، العلاج آمن جدا جدا وبيجيب نتائج ممتازة وبيحقق المطلوب، انك انت في خلال فترة قريبة بتبقى سلبي او الBCR بتاعك سلبي من فيروس ال HIV. وبالتالي ده لما تبقى سلبي ده بيقلل جدا جدا من مضاعفات ال HIV، وبالتالي انت بتعيش حياة طبيعية جدا جدا، وبتبقى غير معدي للأطراف الأخرى أو للشريك الآخر واللي حواليك، لأن الدم نفسه بيبقى خالي من فيروس ال HIV. صحيح انت عندك HIV لأن الأجسام المضادة بتاعتك بتفضل موجودة طول العمر، لكن الدم نفسه بيبقى خالي من فيروس ال HIV طالما انك انت ملتزم على العلاج بانتظام. وايضا بتعيش حياة طبيعية زي الشخص الطبيعي تماما، وما بيجيلكش مضاعفات الايدز. ارجو ان تكون الرسالة بتاعتي واضحة. اشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.